الواحد يسمع برا في البراندات اللي برا اللي طالعة، ممكن تسمع one for one و build a better future، يعني براندات طالعة قائمة على هذه الفكرة. فقلت لنفسي أنه إحنا أولى، يعني ليش الواحد ما يصمم ولا يعمل فكرة، يفكر بفكرة لبراند ولا أي منتج، أنه تكون لها وراها مسج معين قائمة على فكرة العطاء to give. فجاتني فكرة الحلقان هذه. فكرتها جزء من مبيعات حلقان هوب تروح لمركز جيش، يشتروا فيها سماعات للأطفال اللي ما يقدروا يشتروها، they can't afford it. فالحمد لله كان يعني كل التحديات اللي قدامنا وكل التشالنجز وكل في سلبيات كثير الواحد واجهها، وقالوا في البلد هنا ما حيمشي هذا المشروع، بس الحمد لله بعد الواحد ما شاف النتيجة مع جيش فالواحد يعني ارتاح نفسيا يعني. معالي مشروع مبادرة حلقان الأمل كان هو المشروع اللي تبنيناه في 2013. المشروع كان فكرته إنه بث الأمل للناس اللي لا يملكوا القدرة على السماع. فمن خلال منتج صغير اللي هو حلقان الأمل بيدوا 40% من الربح لشراء سماعات. فحسيت إنه هذه المبادرة يجب أن تدعم من خلال مسؤوليتنا الاجتماعية، ويجب أنه نحاول نلاقي شركاء يشاركونا المهمة هذه. وكان صحيح كانت المبادرة هذه يعني واجهتها عراقيل كثيرة، لكن صراحة كان إيمان كثير من الناس اللي حواليا فيها، سبب أنه أنا ما فقدت الأمل فيها، سبب أنه معالي تشجعت وغيرنا تشجع. كانت البروسيس سبب في إنه إحنا ما فقدنا الأمل في بعض وفي المجتمع وفي المبادرة وفي بث الأمل حوالينا. اليوم وأنا بقرأ الآمال على الشجرة ما يسعني غير إني أقول إنه صراحة it was all worth it. يعني كان كله يعني كل الأشياء اللي واجهناها كانت سبب في إنه يعني لقينا 1800 أمل على شجرتنا اليوم من أنحاء العالم، من بين صغار وكبار. يعني أعتقد صوت الأمل ارتفع، صح ما ارتفع بالصوت وبالقوة اللي أنا أبغاها، لكن العمر طويل وقدامنا كتير، والشركاء بيكتروا والسفراء بيكتروا والمبادرات بتكتر. فكل أمل على الشجرة بيعطيني أمل زيادة إنه صوت الأمل حيزيد.